قصيدته العظيمة اللي اسمها الشرق، يقول من قبل ما اكتب انا عارف القول ضايع والاجر بالتأكيد ذاهب حسب الشايع، والشتم هيجيني مسوجر من واد صايع مهما كويت بالنار والزيت برضك فنان. يا شرق فيك جو منور والفكر ظلام، وفيك حرارة يا خسارة وبرود أجسام، فيك 300 مليون زلمة لكن أغنام، لا بالمسيح عرفوا مقامهم ولا بالإسلام، هي الشموس بتخلي الروس كده هو بدنجان.